Plateforme اخويا فاش تريدي عطا الله، كاينه Binance، كاينه Coinbase، كاينه كراكن. دابا كاين واحد ال plan اللي خاصكم تعرفوه في هاد les plateformes. كاينين دابا des coinات تيكون فيهم واحد بحال ال coinات اللي تيكونوا في ال early stage ديالهم، ما غتلقاهمش في Binance، فهمتي؟ كاينين coinات اللي تيكون فيهم بحال هاد les shitcoins، بحال ال shitcoin اللي ضربت بها الصرف هاد السبت، هاد الجمعة والسبت، ولا حتى ديال هاد ديال البارح، ما كايناش في Binance. ما بغيتش نعطيكم سميت l'application حيت حشيه، فهمتي، مرضاتني. المهم واحد l'application حشيه ديال ما ديال l'exchange فاش داخل، ولكن على العموم المهم درنا بها صريفه. واخا انت exécuter دابا، ما تت exécuter على ساعتين، serveurات حشيه عنده. المهم دابا الكريبتو على حساب، كاينين des cryptos كتلقاهم في des exchanges وما كتلقاهمش في des exchanges. يعني انت حاول انك تكون داخل بزاف ديال les exchanges markets، تكون داخل بزاف ديال les applications. غير طول البال اخوتي الناس اللي كي الا كنتي اخويا كتداول في الكريبتو، رد البال من واحد المساله، وهي مسالة ديال la sécurité ديال التليفون ديالك وديال les comptes ديالك. حاول اخويا الا كنتي غتدخل لهذا الشيء دير ليه شي Gmail بوحدو، ما ديرش Gmail باش كتخدم مع الاصدقاء ولا اللي معروف هذا، حيت اخويا راه رزقك هذاك، وإلا مشى ليك راه ما كاينش اللي يردو لك، باش تكون عارف.